إخواني أخواتي، سلام الله عليكم. وبعد، وفي إطار الحرب الإعلامية القذرة التي يشنها بعض الذباب الإلكتروني على مستوى مواقع التواصل الاجتماعي ضد المرأة المغربية، محاولين تشويه سمعتها وضرب صورتها على مستوى مواقع التواصل الاجتماعي. طبعا عندما أتحدث عن المرأة المغربية فإني أتحدث بالشكل العام، ولا أتحدث عن فئة معينة دون فئة، لأن الموضوع الآن أصبح فيه تعميم على المرأة المغربية. أعراضنا تقذف ليل نهار هنا على مستوى مواقع التواصل الاجتماعي، شرف المغاربة يقذف ويطعن فيه على مستوى مواقع التواصل الاجتماعي. لكن نقول تلك صحفكم فاملأوها بما شئتم. لكن وطبعا كل يرى الناس بعين طبعه، والتعميم من لغة الجهلاء. أن تأخذ فئة وتسقطها على المجتمع فهذا جهل، فهذا إن دل على شيء إنما يدل عن جهل الإنسان. نحن لا ننكر أنه توجد فئة سيئة في كل مجتمع بدون استثناء، بدون استثناء. هذه الفئة موجودة في كل مجتمع، ونسأل الله لهم العفو، الله يعفو عليهم. لكن أن تأخذ فئة وتسقطها على المجتمع بأكمله فهذا إن دل على شيء إنما يدل على أنكم تتألمون من جهة المرأة المغربية. المرأة المغربية طبعا أصبحت كابوس لدى البعض وتؤرق مضاجعهم، النوم والله ما يجيهم لما يفكروا في المرأة المغربية. وهذا ليس ذنب المرأة المغربية، ليس ذنبها، الله سبحانه وتعالى هو اللي عزها. أما هؤلاء الذين يحاولون تشويه صورة المرأة المغربية وتشويه سمعتها ينطبق عليهم قول الله سبحانه وتعالى: يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. الله هو اللي عز المرأة المغربية. المرأة المغربية معزوزة بأخلاقها وبتربيتها وبتعاملها، وهذا ماشي ذنبها. وإذا عندكم مشكل مع المرأة المغربية خذوا منها الدروس، تعلموا منها. أما تأخذ فئة وتسقطها على مجتمع فهذا طبعا يدل على الجهل. إنما الأمم الأخلاق ما بقيت، فإنهم ذهبت أخلاقهم وذهبوا. المرأة المغربية الحمد لله معروفة، أشهر من نار على علم. فلا حربكم الإعلامية سوف تؤثر في الموضوع شيء، ولا خططكم القادرة سوف تغير من الواقع شيء في شيء. المرأة المغربية معروفة الحمد لله، صورتها معروفة، الله سبحانه وتعالى هو اللي عزها وهو اللي كرمها، ما عزها إلا الله سبحانه وتعالى. وبتربيتها وبأخلاقها وبتعاملها فرض نفسها. فاللي حسد يعاند، اللي حسد يعاند. أما أنك تأخذ فئة وتسقطها على المجتمع وتقذفوا في أعراض المسلمين وتشتموا فيهم وتطعنوا في شرفهم فهذا ليست لا من أخلاق المسلمين ولا حتى من أخلاق العرب. حتى في الجاهلية ليست من أخلاق العرب أنه يطعن في أعراض الناس وفي شرفهم. أما هذه الفئة فهي موجودة في كل مجتمع بدون استثناء، وهذا الشيء كلكم تعرفوه. اللي ما عنده الكثير عنده القليل، الله يعفو عليهم. لكن طبعا تلك صحفكم فاملأوها بما شئتم. المرأة المغربية أكبر من أن تأتي شرذمة على مستوى مواقع التواصل الاجتماعي وتشوه صورتها أو سمعتها. عندكم مشكل مع فئة معينة اقصدوها، ولا تعمموا ولا تسقطوا على المرأة المغربية. السلام عليكم.